وكيف المناس سيتادير دي الدونيت خلي منك دي الدونيت وين سيلونس سيلونس هكا ادو غالغالك ما السلطان ذي الناف باللي مسعلي يخدم انا دي لوسون دو مورال دي الميثولوجيا لي لوسون دو مورال يعني الناف ثقصت نمشيش امشيش يستغلي يفكي جداس كساس ثلقات ومن بعد يروح يتتر يروح غير تعوين تيروح غير تفوناس تيروح غير ترعقيت باش تداوي الحشيش اثيوشينا الناس استوعى لقات الناس من بعد السيوعاء اغي ماشي ديال لا ميثولوجي نو القصه جايه كدوش غنسقسي القصه ياكي العبره لو جيني امازيغ انت يسيليد اطاس نتموشوها مي كل ثماشاهوث في الجال نتغاو صابرك مثلا الامانت ولاش الخدع لو سامبول نتيسنت كلينا ملح بعضنا نتشاثي سنت النغ يعني ذي مدوكال ذي الفاميليات وشولت ولاش الخدع ولاش نورقين بريد ذايس لا سوسياليزاسيون اي كومون فورجي لاتر هيومان بار لو بيي دو كونت وي لو كونت فاي تمشاهد على خاطر ماشي وتادفش ذي لو ميت باسكو لو ميت الحاجه نزران خلاص يمشوا هنايا الفايت تنسن كل خطر كل هيشت ذيس اون لوسون هذا هو يخص غايتي كل هيشت ذيس اون لوسون هو يخص غايتي كل هيشت هتاوي تسمى غرس ان بوت على خاطر ما على خاطر ولاش وذورينا راه تسمى ولاش الزمامات ماني افزر نديس تولى سي اورال بصح هلا الحاجت لو كان نظر باللي امز واروث امز كاروث قلنا نهسن لومانيتي سي امازيغ هذا الروح غير ابيولي دو مادور ابيوليز غيول مورغ غيول مورغ سي لا سور قلنا قيمه اسمح لي كان الشعور خاطر دينا جوستمون في لاندورا كيمي فاكات بريسيجا يوث الحاجه سينا مدادرا اف ايزيس appelé, c'était le premier et le seul qui avait expliqué tout le mystère d'Isis dans c'est grâce à Appelé que عيطة عطاس الحوايج الحقينا باسكو قلاني يكتب عطاس قلاني يكتب عيطة في سي ابولي يخدم ترو سور لا ميثولوجي سورتو لا ميثولوجي امازيغ باسكو يمد شي قلاني السنيد ديال الوقتينين ثي باش نكمل اذا الاستاذ لا ولاش ولا راه كل خطره غير ان سوجي ولو سوجي هذا تخدمن باش هذه يسعد لو ميساج اتعدى هابرات اتعدى ذي كل لازم وقلنا تيسل هذيا ويزي صبراتينين هذه ليش مسيني لا التكراران لا تسركسارا بصح ولاش غرس لو بصح هذا سي مديت ذيها مشاهود سي مديت نتا هذا يزر ومن بعد هذا يروح وتولى تمقرا تولى اونكي الا يقارح كساس تسمع يروح غير مغارثين هيك كساس ثينين وثيني هي قاسها باش اسيني متى اسيني فومسكارو لازم تخدم لازم تعبد باش تلحق غير الحاجتين فهلا الحاجه الثاني باش اسيني لا تاويش الحوايج نيض تسمى ما لازمش التيليد ان تيران لا تيراني ما لاش الظلم ما لاش ذيس اتاس عيطه سي ايدوكاتيف وديس لي ميساج وهما بلا باش هذه فاق تعداز ديريكت غير سي مورال سي اون لوسون دو مورال تعدى ديريكتوم وسي اون لوسون دو مورال اقلان التاويد الغلثنس والغلثنس نظرات ذيني ذي لا سوسيتينين وشرتو من هو قلنا يحكوهن ثاني حكونيه لي ساج فوالا هذا تيسر صغر ساج الا مغرزمني ابغار هذا مغرزمني لي كريزيك دي ثمارين اسمس دي زيستوارنا ساج كي لو دروا نتا قلنا غرس كارت بلونش باش هذي يحكوا الدراري مزيان على خاطر ما باسكو لو ساج انت تبعينيه الدراري مزيان ماشي نابورت كي غادي يحكوا اتفذ ان ساج وغرس المكشى لو ساج مكشى لي لو ساج هذه لي غرس هموسنا وذي لي ذا قران تسمى غرس لو كومول تيدرا
كاع غرس لو كوميونيتي درا يعني يسن اطاس الحوايج وش قال نسيت باش يسعد يعني سي باش هذه اسميه باش passer le message. pour faire passer le message non l'héritage الناس يموت الى لا جينيراسيون الا اسمس كوني الشواراكي حكينا خدين الجدود بوين تنيت نفا بون وزماد نو كان دهندو بوين تنيت ممكن ذا ثورا يبود داغن نفكي خاطر كثوره اللي يقولين لا يوعر مليح تحكوا دي فاسون اورال دونك سوا تخمض الفيلم ولا ديسان انيمي غاتكتبط دونك جي تروفي ترى الدكتور فاكاد دوغا سينا في مزيغان نزيح في امون فغادي دو بارول في اللاس دونك امون بنتز ديجا كوني زي كيما سمينا على التاريخ قرنا كيما زيغان تامنس امون مي امون اكري قد نفهم سي كاشوت امون بون سي لو ديو كاشي سي سا لو سون سي امون سي لو ديو كاشي مي امون اكي bon il y aura bal amon pour les phéniciens ainsi de suite alors bal amon اكي bon phénicien non قال الحق نغرب بال non les phéniciens c'est balamon balamon mais c'est le même لاني قال خدم ناس دي بون خدم ناس نقاد دي ساكريفيس هيومان دينا ابري ا بارتير دو لا يخدم لنا ساكريفيس دان بيليي سي بور سا ابري ils l'ont représenté avec Eswachioun دينا d'ailleurs après les religions hébraïques mais qui par exemple Isaac un bélier à la place de son fils ça vient de là ça vient de là alors dans Amonagi il faut qu'on sache بلي اسمه Amon donc حكر les chrétiens قال امين amen كون يسلمنا قال امين les Africains قال يمن donc tout vient d'Amon c'est le Dieu caché سمحيد je m'excuse ماشي سي امون باسكو سي اون اوتر امون ماني يفغ وماني يرقو يولى بيان يولى غير قرطاج سي لا بيريود كارتاجينواز ماني سي فينيسيان وماني قاريناس باسكو امون il était c'est le dieu cosmique c'était le dieu cosmique Amon بال امون هذا في لا بيريود فينيسيان بال امون بار كونتر امين نيغ امن نيغ ثايي c'est purement amazigh et je le dis je le redis ou je défie امين c'est purement amazigh parce que اسمحي non le sens الناس امين هذا تزرد lorsqu'on demande quelque chose on est plusieurs je vous dis مدايد هذا كينيغ مدايد تايا ومن بعد هذا ياس الدكتور باش هذا يعاود كل شيء تسمى ذي الوقت اكيني امين اونكي كوم الى دي لوي اونكي نتا امين وروح امينين غير ولا امان امين ايه اطاس يعني نتمشوها الا عمار غيول الا ثافوناس تيغوجيل يعني في مشاهياكي لانت وقيمنت وذوغال نثني الريفيرونس يعني نتيمد السيسن تقمد باش نسنعث وننجر ابريد الى مزين ذا شو ديوي علي حجاز ذي ثمشه الناس خاطرش امكوالي باللي تسعيد اون انتروديكسيون ابارتير دو لا باج 37 يوغال ان ديفلوبمون ومن بعد فاكد سي يعني اون سانتاس واش لونتيتاز وفيغ اطاس لي لوسون دو مورال يعني سي دو لا فيلوزوفي يمكن d'abord dans ma carrière j'étais adjoint d'éducation مساعد تربوي كنت أساعد عن التربية pendant 26 ans donc j'étais en contact avec les élèves pendant 4 ans سيام تخوف عنك بليزونسياس المفلسن ensuite lycée Moujima اللي نبغى نتريتيو أغوصلو كتحفظ كلش chez la jeunesse donc أي نوك كتحفظ أي نوك كسنو كلي سي grâce à eux رباني تدير سور لو تيران نوثني كان دكتور اسمي كان دكتوراه ماشي كان اسمي دكتوراه دي الدكتوراه بارابور ا تو سكي جي بو اماسي علمني
علمني لا خاطر يغير تصرف كاكي واعر مليح تصرف يون غتروح صافي الرضا سنتجميل الرضا سنتجميل تسوين كيس حفظون ديال الكتاب تاعي اسني بالك ربي اي غار خاطر يغار ستدير ميم كثر فغاد لا روتريت سي بور اونتامي نوتر كارير ان شاء الله سera aussi longue et aussi florissante et aussi riche que mon parcours professionnel scolaire ثورا اين كيد السن اين خاص حفظ كثر تقرا باغ تانفونت انجينيريا انفونتي ولاش يمكن يكتفوغ اين يضحكون الغاشي اين ماذا تسلقوا راك وسيا ما خلقت والو انجينيريا انفونتي لي جون دايور ا شاك فوا كو جونتربرون ان سوجي تروحوا تشاورات سي فري هذا يكتفوغ ومن بعد بارت شي ورا ابري يكوريجي ناسي تسويتي سي كوم سا كو جافونس سي كوم سا كو جو ترافاي جو ني جامي في ان ترافاي سول تولا الكوباج بد دروك قال تعاون بالطريقه كيف كتبت فلاسن مي اسني باك ربي زرانا الكلي دونك جو سوي كان بورت بارول دي جون ساج حمله غتفريكونتا على هذا العادي حمله غتفريكونتا ويد يسني لا قد يحفظها غورس ما قربها يون ما ولا غوليو يكاث كنا كيدس ام داك الدكتور سلطان سيدي السنه فرونشمون نقيم ذهين يسحفظ شغل سي ان بليزير ديتر ديال زاتس ويعطيك الصحه سي محمد يدي بوين يشبح يرند اينك وزميرها دينا كيني انتيد دونك ثما شاهوت اساكي مغرد غورس خاطر جافي اكري دو رومون انا مزوار لا في دي زونج اكيد سيلونس داران سي ان بو داران لانت كيرا جو مي سوي سيرفي بوكو des légendes pour arriver au bout du silence. Mais Tagui, le conte Tagui, c'est vraiment Pierre Dinatoula, أين دلمذا أكيد الوالدينيو أكيد الوجدوديو أكيد تدارثيو أكيد أندا خدمة أكيد الحذافيو ستزدي فغاثي الدنيا. Je me suis servi d'une petite histoire que m'avait raconté ma grand-mère. Peut-être, Lucas, tu vois, tu as aucun travail pas jeune. Mais qui est donc il يضحك ستي اكيد وين كنت ضحك الغاشي سور فايش تقصير ليماجينير يعني صافي بارتي تيكثيوين وما ميك توالان الدوني ثمانات وذاين وفا ثم الدورث لي زونج وزريغالا ما كاسمي قبيلات ثم الدورث يعني غاوسا ذي عساس بخام ذي الميث امازيغ لا نقرنسني عساس بخام تكسا عساس بخام اميك علي قن يعني جارو جنات مورث ست مشاهد القبايل غير مازيغ نزيك سي فري قناة vous avez تابدم لو سوليي مي السوليي يطيج تفوت مي السوليي يمكن وينك السوليي اشوف ناس بون ناس القران شحال قسمون الله يسعى إنه 99 في ناس لا النور دي سنة خاطر ناس شنو النور ناس دونك نعبد الله سيزي كنكوني لا اريس اي رسمان اريس ليهن اريوس سيتي لو بروميي كافي دي بوين لو مونوتيزم دايور لا برونش نيست كما كنا اماس دي الاسلام كي لا ديفلوبي دونك فوالا ديجا نكوني موحدين سيزي اريوس نا اللي على الكسندري تاوك الى ليبي دونك ميم اريس دو باتنا سي بارابور ا لوي لي زوراس سي بارابور يسمي السمان عليه مازال تقصير من كل الحرمه تحتاج تذوكلي من كل حرمه تحتاج تيل اللي من كل ثمشوث تحتاج تسوسمي اي غير تسوسمي نو ليفر قلت تسوسمي سي c'est un homme c'est une histoire une grande histoire de relation entre les humains, c'est-à-dire en fait, le thème qui est développé, c'est est-ce qu'il existe une deuxième chance dans les relations proches des gens. Varan, كيفاش تحلها بسنانك كي ديرها بيدك. اي والله. Et tout ça c'est en silence bien sûr. خاطر الانتليكتوال يطرونك يضرون سيلونسيوز. Tu ne peux pas raconter وحدس دونك افروت كيتشيني سلكي مانيك سيمانيك يعاوني مانيك سيمانيك. Voilà à peu près, mais j'ai profité aussi pour retracer l'histoire de l'Algérie contemporaine. ثنميرث ماس علي ثنميرث ماس السلطان يثمع يسمع يعني باش نولى في الجرث من كل قذود من كل امذان ذي راديه في ما نسيت تدير اذي رزي في تللي اذي رزي اذي حضايما النس اذي رزي في تموسني
في غوسي وينايا شغفنت امذان سيمي قلا اما زيغا كنت يلا ذوك غير وقافان افريقيا يشغف يبغى هذه السن السيليد ثيكثيوين لا انت تيذت لا انت عدان تجارو جنات مورث في غوسي وينايا ثورة وغالنت تيموشوها ونوثنتي اغني السنعاثن وغنجرن ابريد ممك ان الحو غرزات غيمت اذن غثفاث نوسيرم ثنمرث ون غرثوفاث